الا كنتي étudiante ولا عندك budget صغير باغا ت investir في الميك اب وما عرفتي شنو تاخدي ولا اينا marque تاخدي، هاد la vidéo ديالك. في هاد الفيديو غن partager معكم ميك اب اللي خاصكم تستعملوه، اللي غادي تستعملوه يوميا ب des prix اللي vraiment raisonnables. ولكن قبل ما نبدا، ما تنسوش like، commentaire و subscribe باش اي فيديو نحطو يوصلكم. البنيتات، partagez معايا les nails ديالكم في تيك توك. نخلي لكم تيك توك ديالي هنايا، راني كنحط لكم كلشي فيه، كندويو فيه، كنهضروا فيه. ولا ما طلع لكم شنو، تكتبوا فاخيته في تيك توك وغادي يطلع لكم. اول حاجة غتحتاجوها في الميك اب هو ال primer. علاش؟ لان ال primer هو اللي كيخلي المسامات ما يبانوش في الميك اب، كيخلي ال make-up clean make-up، كيخليه نقي. انا خديت هذا face primer، خديته هو ال fixateur ديالو، خديته. وهذا راه القرعة الثاني اللي غناخدها. خديتهم وقيله بشي 70 درهم، 80 درهم، صراحة نسيت. كيجيو هما ديو في pack، صراحة فنين، ça soit fixateur vraiment كي fixe ال make-up، ما كيخليش كاع يتحرك من بلاصتو، ça soit primer اللي واعر بزاف، ما كيتقش على البشره، بالعكس ما كتحسيش بلي بشرتك لا راه ما كتنفش، لا بالعكس واعرين. البنات، ديوهم، سكرينوهم، ديوهم عندهم المكياج وهو دابا يعطيه لكم. deuxième article اللي غن partager معاكم واللي ضروري يكون عندكم هو ال concealer. غن partager معكم في هاد la vidéo جوج ديال les concealers، après غن partager معاكم les concealers كلهم اللي كنستعمل. هادو ديال ريبوري، كيبقى 24 heures، ال couvrance ديالو طالعه بزاف، يعني surtout عندك les cernes بزاف فهذا راه واعر. انا كنت خديتو بشي 40 40، ما بين 40 وما بين 35 بحال هكاك. Vraiment زوين زوين بزاف. انا خديت هاد la référence حيت انا حنطيه. عندنا deuxième article هاد كيكو، هذا حتى هو زوين mais ما يخبيش بزاف، يعني الا كانوا عندكم les cernes بزاف ف la première choix هو ريبوي. الا كان عندكم غير شوية وما كتبغيوش الميك اب يبان vraiment باين chargé، فهذا راه bon plan. bien sûr غتحتاجو ال foundation. انا غن proposer لكم هذا ديال يارا. بزاف ديال الناس ما عارفينش بلي la marque ديارا راه عندها foundation، عندها marque ديال الميك اب ديالها، vraiment من les meilleurs اللي جربت، من les meilleurs foundations par rapport le prix اللي هو 40 درهم. راه الصراحة واعر بزاف، كيخلي لك وجهك بحال دايرة له ال filtre، vraiment العيوب كلها كلها كضرك، ما كتبقاش بان، ما كينوضلكش الحبوب. واخا ال couvrance ديالها راه عالي mais ما كينوضش الحبوب. واعر واعر البنات بزاف. bon، دابا غادي نحتاجو une poudre اللي غتفيكسينا هاد الميك اب. انا هادي ديال شيغلام هي اللي كنستعمل، كنستعملها ça soit poudre بحال هكا، ça soit liquide، راني غنوريها لكم في la vidéo. البنات، راها واعرة بزاف، رخيصة وفي نفس الوقت vraiment كتفيكسي، ما كتزيدناش la peau ديالنا، وخصوصا انا بشرتي انا déjà دهنيه. فيها هادي، فيها هادي اللي كتجي بحال هكا liquide. واعرة البنات بزاف، جربوها على حسابي وردوا عليا الخبر في commentaire، والناس اللي مجربينها يبارطاجيوها مع الناس. غتحتاجو aussi les mascaras. انا غادي ن proposer لكم هادي ديال هاي سكاي، دايرة واقيلا غير 35 درهم، ولكن راه زوينة بزاف. هادي ديال مينيستر زوينة بزاف aussi. هادي ديال شيغلام ما عندي ما نقول عليها، vraiment كتطلع مزيان. اش غادي نقول لكم، جربوها و vraiment غتعجبكم. دابا اخر حاجة بالنسبة ليا pour l'instant هو ال blush. ال blush كاينين جوج ديال الانواع ديال les blushs، soit liquide soit poudre. هذا من les meilleurs اللي كنت جربت، ب40 درهم، ولكن زوين ويستاهل. شوفوا la brillance اللي فيه، كيبقى ثابت، ما كيتحركش من البشره، واخا انا بشرتي دهنية ولكن vraiment زوين. عندي aussi هادو اللي vraiment معروفين، يعني كنظن اي بنت دابا راه عندها، حتى الصراحة زوينين وكيبقاو ثابتين. وهكا نكون سالينا الفيديو. بيزويات.